اخوان، السلام عليكم. جينا نهضروا شي شوية على حساب دابا. المهم، عيد الاضحى قرب، عيد الاضحى قرب، والناس بداو كي بالباله بزاف في الهضرة بزاف. كل واحد شنو كيقول، واحد كيقول راه الا درتي، المهم الا ذبحتي الحوليه ديال العيد راه عندك العقوبات، عندك هادي، عندك هادي. بداو شي اشاعات من دابا، وشي مصدر موثوق ما كاينش. مثلا شي مصدر هكا، شي واحد هكا من المسؤولين يهضر، من الحكومة يهضر يقول لك راه كاين شي عقوبات ولا راه ما كاين والو. هادشي غير خرجوه الناس، واه الاشاعات، واه كل واحد شنو كيقول لك راه كاين العقوبات، كاين الا ذبحتي الحوليه راه المهم كاين العقوبة. ما كاينش شي عقوبه من دابا حتى المهم، ما كاينش شي عقوبه من هنا حتى اللي المهم حتى العيد ما نعرفت. ولكن دابا ما كاينش شي مصدر موثوق كيهضر على حساب العقوبات. الا ذبحتي مثلا الحوليه راه عندك العقوبة، ولكن الناس بداو كيهضروا مثلا الا ذبحتي الحوليه راه عندك العقوبات، راه عندك هادي، عندك هادي. الناس بداو كيهضروا من دابا، من دابا ولاو الناس كيزيدوا في الهضاري من دابا. هادشي اللي فينا حنايا هادشي اللي فينا، غير نسمعوا شي حاجة هكا نبداو نهضروا ونزيدوا في الهضرة، نقولوا شي حاجة اللي ما كايناش، نبداو نقولوا شي حاجة اللي ما كايناش. ولكن شي مصدر موثوق يخرجها كيقول لك راه كاين العقوبات، مثلا اللي ذبحتي عندك كاين العقوبات، ما كاينش عاد، مازال ما كاينش والو. هذاك الشيء غير كذوب وصافي، كلشي كذوب، كلشي كذوب. الا سمعتو من دا، قلت لك من دا، دابا الا سمعتو شي حاجة راه كذوب. ولكن من هنا حتى لعيد الاضحى ما نعرفت، كنقولها لكم ما نعرفت، داك الشيء ما نقدرش نقولوه. حنا كنتبعوا المصادر الموثوقة. شي حاجة خرجت هكا من المسؤولين حنا كنتبعوها، ما خرجاتش احنا عاوتاني هكاك كنتبعو عاوتاني المصادر الموثوقة ديال المسؤولين. ولكن المصادر ديال الناس، الاشاعة ديال الناس، حنا ما كنتبعوش الاشاعة ديال الناس. واحد بدا كيخرج من العقل ديالو، كل واحد بدا كيقول شي حاجة اللي ما كايناش كاع نهائيا. اللي كيقول لك الا ذبحتي الحوليه راه عندك غرامات ماليه، كاين اللي كيقول لك راه تدخل الحبس. كل واحد شنو كيقول، شي كيقول لك الا ذبحتي تدخل الحبس، كاين اللي كيقول لك راه سميتو الغرامات المالية كتوصل حتى 500,000. كل واحد شنو كيقول، كل واحد الهضرة كتزاد. ولكن شي مصدر موثوق مازال ما كاين والو. انا كنقولها لكم مازال ما كاين حتى شي حاجة عاد. الهضرة ديال الناس ما تسمعوش عن الهضرة ديال الناس كاع، تشوفوا شي مصدر هكا موثوق، المهم تحط شي وثيقة تحطات موثوقة من المسؤولين تما نتبعوها. ولكن نتبعوا الهضرة ديال الناس لا، راه الناس بداو كيخرجوا، كل واحد شنو كيقول. واحد كيقول راه خاص العقوبات، شي كيقول راه خاص العقوبات صارمة الى شي واحد ذبح. كل واحد شنو كيقول، كل واحد شنو كيخرج من العقل ديالو ويبدا يهضر. ولكن حنا بغينا شي مصدر موثوق، شي حاجة موثوقة من المسؤولين، هما اللي غادي يخرجوا، اللي غادي يقولوا لنا شنو كاين. ما كاين والو، انا ما كاين والو. من هنا حتى العيد الاضحى يبان اللي يبان، ولكن دابا انا ما كاين حتى شي حاجة. غير بنادم وها كيزيد في الهضرة، كيقول شي هضره اللي ما كايناش كاع، اللي ما كايناش كاع، وبدا يهضر. راه كاين الا ذبحتي راه عندك عقوبات ماليه، عندك هادي، عندك هادي، مقدارهم حتى توصل حتى 5000 درهم. كل واحد شنو كيقول، لكن من العقل ديالو، ماشي من شي مصدر هكا، لا من العقل ديالو. كاين اللي كيقول لك راه خاص العقوبات الدار الى ذبح شي واحد، كل واحد سمو كيقول. كيزيد كيقول شي واحد كيقول لك سميتو خاص المسؤولين عاوتاني ينوضوا، الا ذبح شي واحد ينوضوا عاوتاني، فهمتي، ينوضوا يشوفوا ولا شي واحد ذبح. كل واحد بداو من دابا كيهضروا. ايوا دابا نتوما واحد الحاجة بغيت غير نقولها لكم، والله يرحم والديك، بغيت غير نقول لكم واحد الحاجة. ياك جلالة الملك ياك دار العيد، دار العيد الاضحى ما كاينش، ماشي ما كاينش، الحواله اللي قلال، الحواله اللي قلال، اما العيد الاضحى راه كاين. جلالة الملك اللي غادي يذبح جوج حواله، واحد ليه واحد الشعب ديالو. هو دابا الشعب علاش كيزيد كينوض، كيزيد في الهضرة، كيدير هادي كيقول هادي؟ علاش؟ الا كان شي مصدر موثوق المسؤولين مرحبا نتبعوه، ولكن باش نزيدو حتى حنا في الهضرة نقولوا هادي نقولوا هادي، راه غير واقعي. الاشاعات، نزيدو الاشاعات على الناس اللي ما فاهمينش، حنا نديرو راسنا فاهمين. لا عاود ولا لا. ايوا الهضرة ديال الواقع هذه هي، الهضرة ديال الواقع هذه هي الصراحة، الهضرة ديال الواقع هذه هي. كان شي حاجة، شي وثيقة جات من المسؤولين مرحبا، ما جات شي وثيقة من المسؤولين ما كاينش زيد نهضروا نقولوا هادي نقولوا هادي، نزيدوا نضحكوا على الناس. بزاف ديال الناس كينوضوا كيقول لك راه كاين العقوبات من هنا حتى العيد الا ذبح شي واحد. شي كيقول لك راه خاص المسؤولين ينوضوا، الا شي واحد مثلا دار شي حول يذبحوه. كل واحد سمو كيخترع، كل واحد سمو كيخترع من راسو. انا نقول لكم واحد الحاجة، ما كاين شي وثيقة قدرتي روح دير، ما قدرتيش صافي. دابا حنايا قال لك راه ممنوع، ممنوع صافي ممنوع، ما كاينش الحواله، ما كاينش الحواله. ودابا علاش حنا نزيدو على راسنا نقولوا راه نبداو نكذبوا على الناس، راه ممنوع، ممنوع دير الحواله، ممنوع دير هادي، ممنوع دير هادي، خاص العقوبات، خاص. الصراحة انا ما كنفهمش لهاد الناس الصراحة والله العظيم، انا هاد الناس ما فاهم ليهمش، هاد الناس ما فاهم ليهمش. كل واحد سمو كيزيد من راسو، كل واحد سمو كيقول خاص العقوبات، خاص الهادي، خاص هادي. ايوا شنو غادي نقول لكم؟ عطونا الراي ديالكم نتوما الاخوان، الراي ديالكم على حساب هاد الاشاعات اللي كدور دابا، الاشاعات اللي كدور دابا على حساب كيقول لك الا ذبحتي الحولي عندك غرامات المالية، عندك هادي، عندك هادي. واحد كيقول لك راه خاص المسؤولين ينوضوا، الا ذبح شي واحد يفضحوه، يكون عنده غرامات ماليه. كل واحد سمو كيقول. بغيناكم نتوما الاخوان الراي ديالكم في هذا الشيء. انا جيت نهضر في هذا الموضوع حيت شفت بزاف ولا كيهضر فيه، ها علاش هضرت، شفت بزاف ولا البلباله بزاف، الهضرة بزاف، كل واحد سمو كيقول، كل واحد سمو كيهضر من راسو. جينا حتى حنا ندير لكم هذا الفيديو. المهم عطونا الراي ديالكم في هذا الشيء ديال الغرامات المالية وعلى حساب الحواله. المهم الا ذبحتي في العيد الاضحى واش كاين شي غرامات ماليه في نظرك ولا ما كاينش؟ واش زعما خاص يكون الغرامات المالية ولا ما يكونش، ولا خاص، المهم خاص يكون شي حاجة. المهم بغيناكم نتوما الاخوان تهضروا معنا على حساب هذا الشيء. وتحياتي كاع اللي كيتبعنا فيما كنتو الاخوان، وبغيت نقول لكم عواشركم مباركة من دابا قبل عيد الاضحى. ميكرو جعفر دائما معكم، دائما شي موضوع مهم كيهضر فيه. بغيناكم نتوما الاخوان تهضروا معنا. تحياتي لكم فيما كنتوا الاخوان. كنشكركم كاملين كاع اللي كيتبعونا فيما كنتوا. في تحياتي كاع المتابعين، بغينا لكم غير تزيدونا في partage، بارطاجيو شي شوية باش القناة ديالنا تطلع شي شويه. ميكرو جعفر راكم عارفين ما هذه هي. المهم عاونوا ميكرو جعفر فاش ما، وتحياتي لكم باش ما نكثرش عليكم. او نبدا، بسلامه عليكم.